كويس، بسم الله الرحمن الرحيم. السادة المشتركين في القناة، أحبابنا المشاهدين، الليلة حنلبي طلب لمجموعة من سيد قال ينوع شوية يعني مع الأغاني، وكل مرة تلبية أغاني قالوا دايرين سيتات، فبرضو نلبي طلب كل الناس إن شاء الله. وقلنا نحول الليلة احنا عامل سيد بتاع سيرة كارب، سيد سمح جدا في بعض الأصوات الوترية وما شابه ذلك والإيقاعات الجميلة. وفي ناس برضه اخترعوا، قال حيكون في الأغاني، قال لقدام في واحد ولا اتنين تلاتة اخترعوا، قال يكون في أغاني توضيحية، يعني كيف قبل ما تعزف يكون تعمل عزف بالبطيء عشان يشوفوا السلالم المختارة من الدو للفا وكيفية عزف الأغنية اللي طالبينها بالبطيء حتى تقوم تعزفها مرة واحدة. فيعني بطيء وبطريقة بطيئة لما يوضح لهم هم يقدروا يعزفوها، ثم بعد ده تعزف عادي كده للباقيين المستمعين. قلنا برضو للعزف، فقلنا إن شاء الله نبي نشوف برضو رأي الناس، يعني إذا كان رضوا هنعمل كل مرة في الفيديو هنعمل واحد بالبطيء وتاني نقوم نعزف عشان يتعلموا من العزف بتاعه إن شاء الله.